السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم بخير، عيد فطر سعيد يا رب عليكم مبارك. انا كنت نزلت اكتر من فيديو عن الرحمة بالحيوان. انا كنت بقول الرحمة بالحيوان بتخسس هي الرحمة بالحيوان هتسعدك، الرحمة بالحيوان هتظبط مودك وتخليكي سعيدة. القطة سعادة دي تاني قطة بنفس الشكل ونفس العمر انقذها من ايد الاولاد في الشارع. كان ليها اخوات، الاولاد فضلوا يلعبوا بيهم. طبعا ما كنتش موجوده لحد ما موتوا اتنين، فلقيت ديت فاضله وقاعدين بيلعبوا بيها يعني، فخدتها منهم. و انا عندي اوضه فاضيه وعملت لها كرتونه كده وحطيت لها الاكل وبتاع، بحيث بعد ما تاكل، والرمله طبعا عشان تبات في الكرتونه. الحاجه اللي ضحكتني قوي قوي، فتحت الباب لقيتها نايمه على السرير. يعني انا مش مدرباها ولا حاجه، بس هي زي ما تكون بتقول لي لا، انا ليا سرير وهنام عليه. فطبعا ضحكت كميه ضحك كبيره جدا، وحسيت ان انا بجد والله مودي اتظبط. فحبيت بس اوصل لكم الرساله ديت، ان الرحمه بالحيوان هتسعدك، الرحمه بالحيوان هتلهيكي عن الاكل، الرحمه بالحيوان هتخلي ليكي اهتمامات تانية، غير ان انت عماله مطوعه مقاومه الانسولين وعماله بتدوري على الاكل. طبعا انا عندي مقاومه الانسولين بتخليني عايزه طول الوقت بحاول ان انا اظبط الهيموجلوبين السكري عند النسبه اللي هي يعني تكون كويسه، ما يبقاش فيه مرض يعني. فكل عام وانتم بخير، الرحمه بالحيوان هتظبط لك مودك وتسعدك. القطه سعاده. وانا كنت برضو قبل كده نزلت فيديو لقطه شبهها سبحان الله من 7 شهور او 8 شهور، بنفس الشكل اللي هو ليا حظ مع الابيض والاسود يعني. فكل عام وانتم بخير. اللي ما اشتركش في القناه يشترك، وسيبوا لي تعليق حلو يا جماعه. يعني اللي عايز يستفسر عن حاجه، اللي شايف ان دي حاجه جميله، يسيب لي تعليق حلو. اشتركي وفعلي الجرس وسيبي تعليق حلو. السلام عليكم.